اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اتكلمنا كتير قوي يا جماعة في موضوع التسامح، والناس ازاي تعفو وتسامح بعضها. وفي الحقيقة لقيت ناس كتير قوي في الموضوع دوت مش عايزة تسامح الناس اللي ظلمتها، او الناس اللي وجعت قلبها، او الناس اللي قهرتها وهم كانوا ماشيين معاهم بما يرضي الله. وناس كتير جدا تانية بتعرف تسامح وتعفو وتنسى الإساءة والأذية. عايزة النهاردة أعرف منكم بجد والله العظيم، هي الحكاية مسألة قلوب؟ يعني اللي بينسى دوت وبيتعامل وبيسامح بيبقى قلبه أبيض وطيب، ولا هو بيتعامل وبيتعايش عشان الدنيا تمشي؟ واللي مش بيسامح دوت هو قلبه أسود، ولا هو طبعه كده إن هو مش هيقدر أبدا يسامح اللي ظلمه، أو هو مش قابل تاني يكلمه؟ الموضوع انا من وجهة نظري بشوفه ان هو كل واحد وعلى حسب طبعه. في ناس كتير جدا طبعها ان هي عادي بتسامح وبتنسى، وفي ناس كتير طبعها ان هي ابدا لو حد ظلمها عمرها ابدا ما تسامح ابدا وتنسى اللي ظلمها، علشان هي كانت مثلا ماشيه معاه بما يرضي الله، فمش متخيله ان ده هو اللي يعمل معايا دقه النقص ديت. حتى مثلا يعني مثال، لما الراجل يخون مراته، في ستات كتير جدا جدا بتسامح في موضوع الخيانة دوت، وتقول لك ايه دي كانت نزوة وعدت، واهم حاجة اللي هو رجع لي تاني. دي نوعية من الناس. وفي ناس تانية تقول لك انا عمري ابدا ما هسامح في الخيانة ديت، ولازم يطلقني وتسيب البيت، وبتعمل يعني بروباجندا كبيرة جدا، وفعلا بتسيب البيت وبتتطلق. فالخيانة ستات اهي بتسامح فيها وستات لا. طب والجواز برضك نفس الحكاية، ناس بتسامح فيه وبتبقى الزوجة الأولى عارفة بالزوجة التانية، وناس كتير برضك ما بتنفعش أبدا تسامح في الزوجة التانية ديت، وتقولك يا أنا لوحدي وبس، وبرضك ما بترضاش تسامح أبدا. فناس كتير بتعفو وبتسامح، وناس كتير ما بتعفوش وما بتسامحش. فديت يا جماعة أنا بشوفها قدرات بتختلف من شخص للتاني. أنا عايزة أعرف انتوا بتشوفوها ايه بالظبط؟ الدبان مش عارفة ماله، يعني مركز في الحتة دي. فأنا عايزة أعرف السؤال دوت منكم، هل هي قدرات فعلا زي ما أنا شايفة، ولا هو قلوب، ولا هو ايه بالظبط؟ لان ربنا سبحانه وتعالى بيسامح وبيغفر، فاحنا البشر مش هنغفر ونسامح لبعض. فانا بشوفها بصراحة موضوع يعني عايز مناقشة كتير قوي، وببقى عايزة اعرف كل واحد طبعه ايه في الموضوع ده بالذات. اللي عنده قدرة وبيسامح وبيعفو وبيتكلم بعد كده بعفوية وبينسى، ده نوع حلو جدا من البشر، انا بشوفه كده. واللي بيفضل شايل وقلبه اسود ده بشوفه نوع جاحد شوية وما عندهوش قلب يعني بالمرة، وبيفضل فاكر وقلبه اسود. والقلب الاسود عمره ابدا ما يبقى ابيض، لو عملت ايه ان شاء الله غسلته بكرور غسلته بجيتول، هو اسود اسود سواد الليل القلب الاسود دوت. فحبيت اعرف معاكم الموضوع ده مسألة قلوب، ولا قدرات، ولا شخصيات مختلفة عن بعض؟ فعايزة رأيكم في الكومنتات، تقولولي الموضوع دوت مسألة ايه بالظبط. واستودعتكم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.